السلام عليكم شباب، رجعنا لكم بفيديو جديد. شلون تفرمت جهاز صديقك. عندك مثل عداوية، اتحداك تهكر، تسرق، تفرمت جهازه. مثل واحد سرق منك لعبة كلاش، او سرق منك فيسبوك، او بين الشغلات من الجيميلات. شباب، راح اعلمكم اسهل طريق لفرمات الجهاز عن طريق الجيميل. اول شيء شباب، راح طبعا انا متجر بلاي، راح طبعا ابحث مدير الجهاز، مدير الجهاز. راح تكتب، راح يطلع لك اول واحد هو مثبت، جيجا مالته 4 3 جيجا بايت. راح ندوس له، احنا مثبتين، راح ندوس له فتح. شباب، احنا راح ايميل، هذا الايميل نريد نفرمته، 1001240047@gmail.com. شباب، راح نكتب كلمة السر ونرجع لكم. شباب، رجعنا لكم مثل ما كتبنا كلمة السر. شباب، انت راح تنطي طبعا الجيميل، راح تقول له هاي مثل واحد سرق لعبتك بكلاش اوف كلانس، او سرق جيميلك، او سرق الفيسبوك مالتك. راح تعطيه الايميل، راح تديس له تسجيل الدخول، تسجل تسجيل دخول، راح تسجيل دخول. انت شوية شباب، يطلع لك الاجهزة سامسونج G25. شباب، هذا السامسونج راح تدوس له اعادة محو البيانات. استخدام خيارات القفل او محو البيانات، يجب التشغيل الجهاز المحدود، ارسال الى جهاز شهر البدء ارسال. غير ممتاز، هذا جهاز غير متاح. شوفوا كم واحد سارق جيميل مالتي. سامسونج اخذ 16. شباب، ما هذا الجهاز و اخر اتصال بالانترنت 2016 9 يوم 25 من الانترنت. طبعا انا رسلت له رسالة مال تهديد صار. على ما هو البيانات، اول ما ينفتح الجهاز راح تفرج الموبايل. شباب، وشكرا جزيلا لكم، واتمنى عجبتكم الحلقة. شباب، لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة. وشباب، انا عندي برنامج مال تهكير فيسبوكات وكودات وزيادة تعليقات وزيادة اعجابات. اذا وصلت 1000 لايك او 1000 لايك انزله، واكون و1000 لايك و1000 مشترك، والله انزلكم اياه جوا. واي شيء تريدونه طبوا لي التعليقات، واني ايش تريدونه انفذ لكم. شباب، اوعدكم وعلى جاني 1000 لايك على هذا المقطع ومية مشترك و1000 مشترك، يا شباب، 100 مشترك، 200 مشترك، 300 مشترك، انزلكم البرنامج يسرق فيسبوكات، يهكر كودات، مال كودات، يسوي صفحات مسيفة، يسرق جيميلات مال كلاش، يسرق قناة كلاش. وشباب، مزايا عالية ما اقدر اقولها لان هذا الوقت يضايقني. والشباب، لا تنسون اللايك والاشتراك في القناة، وشكرا لكم.